مرحبا بكم في القناة. معكم مريم. اليوم غنحضروا واحد من احلى الاطباق على القلب ديالي اللي هو مادلين بالشوكولاته. من الوصفات اللي ما كتحتاجش بزاف ديال المقادير وسهله في التطبيق ايضا وما فيهاش بزاف ديال لي تكنيك. غنمروا المقادير اللي غنحتاجوهم. غيكون اول شيء عندنا هو 80 غرام ديال دقيق مخصص للحلويات. غنحتاجو ايضا 50 غرام من السكر. ثالث مكون غيكون هو ملعقة شاي ولا نصف ملعقة مائدة من القهوة سريعة الذوبان. غنحتاجو البيضتين بحرارة الغرفة ولا كما كنقولوا حرارة المطبخ. غنحتاجو ايضا 30 غرام من بودرة الكاكاو الخام الغير محلى. المكون التالي اللي غنحتاجوه هو 8 غرام من خميرة الحلويات وملعقة مائدة من العسل. هنا استخدمت عسل طبيعي. وغنستخدم ايضا 30 غرام من بودرة الكاكاو. ممكن تستغناو عليها وتعوضوا نفس الكمية من الدقيق. غنستخدم ايضا 130 غرام من الزبدة معها 30 غرام من الشوكولاتة السوداء. انا كما العادة وغتلاحظوا في هذه القضية بانني كنفضل ان الزبدة ديالي ولا الشوكولاتة ندوبها بالطريقة التقليدية اللي هي في حمام مريم. كنظن انها احسن من الميكروويف. غناخدو اناء اللي غنقوموا بالخلط فيه ديال المكونات السائله. هي الاولى غناخدو بيضتين. غنقوموا بالاضافه ديال السكر. غنمزجوا الخليط جيدا حتى نبداو نحسوا بان الحبيبات ديال السكر بدات كتذوب لينا. كإشارة فقط، الخميرة ديال الحلويات أنا غير نسيت وحطيتها فوق سطح العمل، ولكن ما غاديش نحتاجوها في هذه المرحلة. غنقوم بإضافة ملعقة مائدة من العسل طبيعي إذا أمكن. لما كانش ممكن تعوضوه بعسل عسل عادي. غنخلطو جيدا. المرحلة الموالية غتكون هي إضافة المكونات الجافة. بطبيعة الحال غنقومو بالنخل ديالها ولا الغربلة ديالها. المكونات الجافة اللي عندنا هي خميرة الحلويات، بودرة اللوز، عندنا الكاكاو والدقيق. هادو هما المكونات الجافة اللي غنحتفظوا بها حتى لهاد المرحلة. غنتاكدوا باننا ما بقاتش عندنا حبيبات، وهي من الاحسن اننا نقوموا بالنخل ديال الكاكاو كقاعده، حيت الا استخدمناه بدون النخل كيتكونوا لنا واحد الحبيبات اللي كيكون صعيب اننا من بعد نحيدوها من الخليط. نحاولوا نخلطوا جيدا المكونات ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا القوام اللي عندنا كيفاش خاصو يكون. نتاكدوا من ان ما بقاتش عندنا شي مكونات جافه في الاسفل ديال الاناء. وهنايا نقوم بالاضافه ديال الزبده المذابه مع الشوكولاته السوداء. هنا الشوكولاته السوداء اللي استخدمتها كانت 54% كاكاو. ممكن تستخدموا شوكولاته بالحليب وممكن تستخدموا شوكولاته سوداء بنسبه 72%. واخر شيء ضفته هو ملعقه شاي من القهوه السريعه سريعه الذوبان اللي ذوبتها في ملعقه شاي من الماء. غنقوم بخلط المكونات جيدا. من بعد الخليط ديالي غيحتاج انني نوضعه في الثلاجه على الاقل واحد المده ديال نصف ساعه. كاين اللي كيوضعوا ليله كامله، ما يحتاجش انكم توضعوا ليله كامله. غادي نقوم بتغطيه الاناء ديالنا ببلاستيك غذائي ونوضعوه في الثلاجه كما قلت لمده ديال نصف ساعه. هنايا انا غنقوم بالاعداد ديال صينيه الطهي اللي كتكون على شكل صدفات ديال البحر. وهذا هو الشكل اللي كيميز لينا المادلين عن باقي انواع ديال لي كيك. هنا كما كتشوفوا من بعد ما خرجت الخليط ديالي من الثلاجه القوام ديالو ولا كثيف. غنستخدم جيب حلواني وغنقوم بالوضع ديال الخليط فيه. ما محتاجاش انني نستخدم قمع هنايا في هذه المرحله. ممكن غير نقص الجيب الحلواني من الامام. نحاول انني ما نملئش التجويف
كامل اللي عندي في الاطار، حيت ملي غنقوم بادخال الصينيه للفرن الانتفاخ ديال الخليط غيكون كافي بان جميع الجوانب ديال الشكل ديال الصدفه تكون مملوءه. نفس العمليه غنكررها مع جميع التجويفات اللي عندي في صينيه الطهي. كما كتشوفوا هذا هو طريقه الملء ديال الصينيات. غنقوموا بالادخال ديالهم للفرن على درجه حراره 180 لمده تقريبا ديال 20 دقيقه رف وسط. هنا استخدمت الشوكولاته لتغطيه لي مادلين، ممكن تستغنيوا عليها وتقدمهم غير مع السكر ثقيل. هما من يخرجوا ليا من الفرن غنحطهم فوق لوح التبريد واحد المده ديال 20 دقيقه ولا 15 دقيقه. نفس الصينيات هما اللي غنستخدمهم باش نغطي المادلين ديالي بالشوكولاته. الشوكولاته اللي قلت قبيله غتحتاجوا على حسب نتوما شحال عندكم من مادلين، غتحتاجوا تقريبا واحد 100 غرام ديال الشوكولاته. انا خدت مني تقريبا كل تجويف خاد مني تقريبا 8 غرام ديال الشوكولاته، اللي هي تقريبا ما يعادل نصف ملعقه مائده. غناخدو المادلين هنايا وغنقوموا بالضغط على الشوكولاته السائله باش تاخد لينا الشكل ديال الصدفه في الصينيه. النتيجه ما غاديش تبان لكم دابا مني، ولكن مني غنوضعوا لي مادلين ديالنا في الثلاجه، ومن بعد مني غنحيدوهم من صينيه الطهي عاد غيبان الشكل النهائي ديالهم. هنا كما كتلاحظوا هذه وحده بدون استخدام الشوكولاته، القوام ديالها جد هش ورطب من الداخل. هنا من بعد ما احتفظت بهم في الثلاجه حتى بردوا تماما، ممكن على حساب درجه الحراره اللي كاينه في الثلاجه ديالكم ممكن الامر يطلب منكم من نصف ساعه حتى لساعه تقريبا. من ألذ انواع الكيك اللي ممكن ترافق وجبه الفطور ديالكم. كنتسنى التعليقات ديالكم ونشوفكم عما قريب في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش تجربوا الوصفه والتطبيقات ديالكم تصيفطوها لي على الانستغرام وعلى الفيسبوك.